سجلت 1000 حالة. مستر كاغول شاب مغربي مولع بالطوموبيلات من شحال هادي. هذا اول ظهور رسمي ديالو في مواقع التواصل، جا باش يدير تجارب قياده اللي الهدف منهم ماشي اشهاري. الهدف من الفيديو ديالو هو يهضر باللغه يفهمها الكبير والصغير ويتقاسم معكم لحظات زوينه. باش تكون مصداقيه مستر كاغول كيخلي لكم الاختيار تقترحوا الطوموبيل اللي بغيتو ولا تجيبوا طوموبيلتكم يدير لها تيست درايف. السلام عليكم ورحمة الله. المهم كيف ما قال لكم خونا، جيت باش نشاركوا لا باسيون ديالنا، وحتى اللي ماشي مولوع بالطوموبيلات يتبع الحلقات ديالنا ياخذ هي فكرة. فبقاو معنا. اختيار الطوموبيل ديال اول حلقه كان صعيب، داكشي باش جبت ماركه اللي كنقدر بزاف، لا جيب. كيف ما كتشوفوا ماشي لا رونغلور، هذيك كيعرفها الكبير والصغير. اليوم جبت لكم لا شيروكي 2020 اللي عاد دخلت المغرب واللي دخلت بفينيسيون فرقعه بزاف، لا نايت ايجل. شركه جيب الامريكيه اسطوره ديال الطوموبيلات الدفع الرباعي، ما عمرها غمرات في شي فئه اخرى، مخلصه للكاتكات من النهار الاول. زمان كانت تخصص تجيب العسكر في ايام تجيب ويليس، ودابا اصبحت الطوموبيل كتناسب الجميع، عائلات كبار وصغار، شباب وعشاق المغامرات. اليوم معايا طوموبيل غنقول كومباكت اس يو في، طوموبيله مدمجه الحجم، لا تجيب شيروكي 2020. يلا دخلت للمغرب ومازال ما تعرفات بزاف، داكشي باش جبتها نشوفوها شنو كتسوى. جيب بدات المسيره ديالها في 1974، ومن بعد بزاف ديال الاجيال وصلت للجيل الخامس اللي كان المشكل ديالو هو التصميم القدامي. كان عندها اضواء رقاق بزاف، كانوا كاع ولاو كيعيطوا لها الشينويه. صراحه الجيل الخامس كانت عنده واجهه بشعه شويه، وكثرت الانتقادات ونزلات المبيعات. جيب تصرفات ولكن ماشي دغيا، جات بهذا لو فيس ليفت اللي ولا معبر اكثر، وباش يردوا الاعتبار لهذا الكاتكات اللي كانت تنسى شويه. دابا عاد زينت على اللي كانت، ولا لاحظتوا الاضاءه ولات تقريبا بحال ديال الجران شيروكي، ولات معبره اكثر. وخلاص عندنا هاد 7 ديال الفتحات اللي ديما كنلقاو في الجيب وما عمرهم غيتستغناو عليهم. الطوموبيل اللي معنا اليوم لا فينيسيون نايت ايجل، كيف ما قلت لكم هي لا سول فينيسيون اللي كاينه في المغرب. طراز الفول اوبشن اي العامره فيهم. كيف ما كتشوفوا هنايا عندنا كلشي بالكحل، ومع الشوفه اللي عندها ومع الطوموبيل الكحله ولات كتخلع بزاف. صافي برك دوز الجنب. بالنسبه للجنب عندنا جوانت 18 بوس في الكحل. في الواقع هذه بحال الرونج روفر ايفوك ديك البلاك اديشن، كلشي في الكحل من غير شي تفاصيل بالكروم. لي ريتروفيزور الكتريك وفيهم حتى النظام ديال النقطه العمياء اي لا ليغ دلونغ مور، وهنا عندنا حتى النظام ديال الدخول بلا ساروت. بالنسبه للسقف بانوراميك وكيتحل، اما بالنسبه لي بار دو طوا فهما اكثر للتزيين على عمليتهم، ما تيتحملوش اكثر من 100 كيلو. هنا بالنسبه للجاج كيخرج هكا من لا ميزون نوار تانتي. صافي كريم بلا ما تقول انا غادي ندوز للور. الاضاءات طبعا ال اي دي ومختلفين بزاف على الجيبات الاخرين، ولكن انا في نظري اللور ما زوينش بزاف الا قارناه مع موديلات اخرين. هنا مال كثر تجيب كومباس اللي هي صغيره عليها، ولا لاحظتوا كاع الاحرف كحل بما فيهم اللوغو. بالنسبه لهذا الطوموبيل الروموركاج كتقد تجر معك حتى ل 2200 كيلو. بالنسبه للكفر حجم الحموله ديالو هو 570 لتر. عندنا هنا واحد الزر لداخل باش كتسدو، كيف ما يمكن لك فقط دوز رجليك من تحت الطوموبيل ولا كاع من التليكوموند. المهم عطا الله الطرق باش تسد الكفر بلا ما تعذب. طبعا الداخل حتى هو كحل بما فيهم المقاعد، ما جاتش الطوموبيل بلاك اديسيون يجيو يديروا لها مقاعد في البيض كيما هما متوفرين في ديفينيسيون حنا ما عندناش في المغرب. صراحه الطوموبيل مرتبه مزيان من الداخل، فيها مواصفات عصريه اللي كتماشى مع الشيء اللي مطلوب في السوق حاليا. ذكرت هذه النقطه لحقاش تجيب شحال هذه كانت معروفه بالبساطه ديال التصميم الداخلي،
ولكن دابا فهي مالت اكثر لداكشي اللي مطلوب في السوق. نشير لواحد التفصيل، بما انهم استعملوا البلاستيك موسي والكروم، المهم كاليتي اللي هي مزيانه، كان ممكن انهم يتفاداو هذا البلاستيك هذا اللي داروا هنايا باش يبقاو في ديك لا كاليتي دو فينيسيون مزيانه. فيها اكرون تاكتيل 8.4 بوس، اي الكبير فيهم، لحقاش في بعض لي فينيسيون برا فيهم غير 7 بوس، تيتفاعل مع لابل والاندرويد، فيه جي بي اس، الكاميرا دو ريكول، واللي كان ممكن يزيدوا هو لا كاميرا 360 درجه بحكم ان الطوموبيل عامره. يمكن لك تحكم في نظام التدفئه والتبريد في ليكرون، كيف عندك ازرار لتحت، المهم تيبقى لك الاختيار. بالنسبه للمقاعد الاماميه الكتريك وفيهم نظام التدفئه. عندنا هذه المساحه ديال التخزين، يمكن لك تحط فيها مثلا التليفون، هنا البور اوكسيليير والبور يو اس بي، حداهم عندنا هذا النظام باش كتختار وضعيه القياده، فيها الاوتو، سنو بالنسبه للثلج، سبور بالنسبه للسوقان الرياضي، والساند والماد بالنسبه للرمله والغيس. لا بواط تيبترونيك 9 ديال لي رابور، يعني يمكن لك تخدم بها بالاوتوماتيك ولا دوزها المانيوال وتبقى تخدم بلي باليت لي مول الفولون. كيف ما كتشوفوا هنا الفرينامان الكتريك، المهم هادشي عادي ولا عادي بالنسبه للطوموبيلات. هنا في لاكودوار عندنا جوج مستويات ديال التخزين، عندنا الصغير وعندنا الكبير اللي غارق بزاف، عطا الله ما تخبي فيه. المهم في هاد الجيب المساحه التخزين ماشي هما اللي ناقصين، عندنا مثلا هذا هنا فوق ليكرون في الطابلو دو بور، حتى هو يمكن لك تخبي فيه شي حاجه. هنا في الفولون عندنا بزاف ديال الازرار، في اليمين عندنا مثلا هنا لو ليميتور دو فيتاس و ادابتاتيف لو ريغولاتور دو فيتاس. هنا على اليسار عندنا هاد الازرار اللي تتحكموا في ليكرون دو بور ديجيتال اللي عندنا بين لي كونتور، كيعطيك بزاف ديال المعلومات، الكونسوماسيون، الضغط ديال الرويض، اللوجيو اللي انت طالق، بزاف ديال الحوايج. بالنسبه للور، شوفوا انا مريقل المقعد القدامي على حساب الطول ديالي ومخلي مساحه كافيه للرجلين. جوج ديال الناس يجلسوا مرتاحين، وحتى الا طوينا هاد لاكودوار تتزاد هاد البلاصه، ولكن ماشي مريحه بزاف. انا مثلا الا جلست فيها غادي نقد نقيس راسي مع لو طوا. عندنا البور اوكسيليير يو اس بي صافي، وفي بعض الطوموبيلات تيكون عندك حتى باش كتحكم في لاكليم اللور، هادي ما فيهاش. المهم اللور مريح، وهاد السقف بانوراميك كيدخل الاضاءه، ما كيخليش داك المشكل ديال اللور مقناط. دابا اللي شفنا اهم الحوايج لداخل غادي نجربوها في الطريق، خليكم معنا. ما حدنا شادين طريق، غادي نشير لعزل الصوت، صايب 4 ديال 2 طون، ولكن ما كتسمع حتى شي صداع ديال برا. هادشي ناتج بشكل كبير على الرويد اللي استعملوه. ها نتوما واش سمعتوا شي صوت؟ لا بواط 9 ديال لي رابور هي اكثريا غتخليها في الاوتوماتيك، ما كاينش لاش دوزها المانيوال تبقى تخدم بلي باليت. وهاد لابواط بالخصوص مكناتهم ينقصوا لا كونسوماسيون، اللي كانت عنده جيب ولا باقي عنده جيب غادي يفهمني علاش كنهضر. الجيب كيكونسوميو، كانوا كيكونسوميو وباقيين كيكونسوميو، ولكن هاد لابواط مكناتهم ينقصوا شويه من الاستهلاك. دابا كمعدل وسطي تتكونسومي واحد 7.4 لتر، ودابا حنا في الطريق غاديين 120 كيلومتر كتكون عطاتنا افيشات 8.3، وفي الطرقان صعاب فين تحتاج القوه باش تزيد تتوصل حتى ل 11 لتر، شي اللي بزاف. الطوموبيل كتوفر انظمه امان عاليه مقارنه مع شنو كيقترحوا المنافسين، فيها الفريناج دورجونس، الديماراج اون كود، ريبارتيتور ديال الفريناج على حساب الوضع اللي انت فيه، والسيستم كيعلمك لا خرجتي من لافوا. انا عارفكم كتقولوا كاع ما هضرتي على هذا الموتور اللي من الصباح كتقول عنده قدرات عاليه ولا ما عرف شنو، فالموتور 2 لتر 2 200 شوف 4 سيلندر، داكشي باش غنخليكم مع هذا المقطع. إلا نقد نعقب على شي حاجه في القياده ديالها، انا كنت سكت الغونغلور وتبين بشكل كبير انها ماشي طوموبيل ديال المدينه، بحكم ان لو شاسي ديالها كبير او لو غاباري ديالها كبير والوزن ديالها ثقيل 2 طون، فكيصعب تحكم فيها في المدينه ولا في طرقان صغار ولا في لي روت ناسيونال. نفس الشيء بالنسبه للشيروكي، واخا هي اس يو في صغير على الغونغلور وعلى الكرون شيروكي، حتى هي سكتها في المدينه، سكتها في الناسيونال، شويه تيصعب عليك باش ترجع لو تران افون الطريق. هذه اخوتي هي تجربه الجيب شيروكي 2020، هانتوما شفتوها معايا اليوم. الا قارناها في التصميم مع موديلات اخرين منافسين بحال الاودي كيو 5 ولا الفولكسفاغن تيغوان، فنقدروا نقولوا بلي كاين ما احسن في التصميم، ولكن بالنسبه للقدرات اوف رود فالجيب شيروكي
من افضل لي 4x4 في هذه الفئه. المهم الا درنا مراجعه عامه لهذا الطوموبيل نقدروا نقولوا باللي التصميم في التصميم كاين تحسن، ولكن مازال شويه د الخدمه. بالنسبه لي زيكيبمون ولا فينيسيون مزيانين من غير داك البلاستيك اللي استعملوا في الطابلو دبور. وبالنسبه للقدرات اوفرود ديالها فهما مزيانين، واخا الوزن ما مساعدهاش بزاف. بغيتكم تعطوني الاراء ديالكم على هذا الطوموبيل، ولا نسينا شي معلومه نزيدوها في لي كومونتير. كما بغيتكم تعطوني الانتقادات ديالكم ولا اقتراحات في لي فيديو الجايين، سواء في لي كومونتير ولا واتساب ديالي. الا عجبتكم هذا الفيديو ما تنساوش تابوناو لاشين يوتيوب ديالي وتفعلوا مع الجرس باش ديما يوصلكم الجديد. فسالينا الحلقه، ننتقلوا لمدينه اخرى مع الطوموبيل اخرى. كريم مشينا.